هي عين شمس ازاي بجد؟ ازاي عين شمس؟ اتحداك تروح عين شمس. لو فاكر ان التحدي صعب فيلا بينا كلنا حالا على عين شمس. ركبت المترو تقريبا 20 محطة، اطلع من الضلمة وادخل في النور لحد ما اخيرا وصلت عين شمس. بما اني اول مره اجي عين شمس فانا واقف في ميدان كده، والله العظيم انا ما اعرف انا فين. دلوقتي بقى ابدا اتعمق جوه الشوارع وابدا استكشف عين شمس. بس اول حاجه لاحظتها هنا شكل الميكروباصات. الميكروباصات عندهم مختلف عن اي مكان تقريبا روحته. يا ريت اللي من عين شمس بقى يقول لي الميكروباص ده بيروح فين، وهل ده اصلا ميكروباص من الاساس ولا لا، وايه الخط اللي بيمشي فيه. انتوا عارفين ان عين شمس اتسمت عين شمس عشان كانت معبد اصلا لاله الشمس عند الفراعنه، الاله رع. اقسم بالله يعني المنطقه دي كلها كانت معبد اصلا زمان، وعشان كده اتسمت عين شمس. ومن اول ما بدات اتعمق جوه عين شمس وبجد الحياه بسيطه وجميله بشكل مش طبيعي، كله بيضحك ومبسوط وكله فرحان، وتحس كده الدنيا فيها بركه. طول ما انا ماشي بقى انا كنت ماشي حرفيا مبسوط من قد ايه هنا موجود كل حاجه تتخيلها وباسعار خياليه. يا جماعه الاسعار دي موجوده ازاي لحد دلوقتي؟ بس انا عندي سؤال، انت ازاي لغايه دلوقتي بتتفرج على الفيديو ده وما عملتش فولو؟ اعمل فولو حالا عشان ممكن تلاقيني في يوم تحت بيتكم. وطول ما انا ماشي بقى مش هقول لك قد ايه انا كنت مبهور من كميه المنتجات الموجوده واسعارها. التيشيرت ب 125 جنيه، انتوا متخيلين؟ يا بخت اللي عايش في عين شمس، انتوا عندكم هنا كل الفاسيلتيز موجوده في الدنيا. انت مش محتاج تطلع بره عين شمس عشان تشتري اي حاجه، حرفيا كل حاجه عندك هنا. وما تنسوش الفيديوهات الجايه تتحدوني تحدي اصعب من اني اجي عين شمس.